هلا، وشلونكم حبايب قلبي؟ تعالوا وياكم نسوي أطيب صينية أجنحة بالفرن، وما أحجيلكم ذايبة ذوب وتموع بالحلق. ونبلش هنا، بسم الله. هنا عندي كيلوين أجنحة مغسولة كلش زين. بعد راح أسوي التتبيلة: گلاص روبة، ملعقة معجون، وهاي التوابل راح أكتب لكم إياها أسفل الفيديو. وبعدها هنا ضفت زيت الزيتون أو زيت عادي. نخلط المكونات كلها سوا، وبعدها راح أخلي الأجنحة بالتتبيلة. وهنا ضفت الأجنحة، أقلبهم كلش زين وأتركهم 10 دقايق، مو هواية. وبعدها هنا أجيب القالب أو أي صينية، خليهم هنا بالبايركس، أضيفهم وأصفطهم كلش زين. وبعدها هنا عندي بصل وبتيتة، مقطعتهم وغسلتهم كلش زين. أغلفهم كلش زين بورق الزبدة والسليفان، وراح أخليهم بالفرن لمدة ساعة تقريبا أو ساعة وربع. وبعدها أشيل السليفان هنا، أو شوفوا شلون مستوية البتيتة. هنا عندي ثوم وكاتشب ودبس الرمان، نمسح الوجه وارجعهم على الطباخ وأشغل الفرن بس من فوق. وعلينا وعليكم بألف عافية. لا تنسونا بال like وال comment الحلو مثلكم والاشتراك. انتظروني بوصفة ثانية.